Departing passengers should proceed to gate number 23 immediately. خبرينا كيف كانت رحلتك؟ منيحة. وأهلك كيفهم مناح؟ العمش وشوب هون أكثر من طهران. الجو شوب بهالوقت، نحن بحزيران، حضرتك لابسة 100 واعة وفيك تشلحي شوي منه. يعني قصدي نحن بأمريكا حاليا وما بظن حدا بيهمه شو لابسة. وبالنسبة لإلك كمان ما بيهمك؟ بس شكلك بهاللبس طالع غريب شوي. وشو الغريب فيه؟ ما في شي ما في شي، يلا اطلعي بفرجيكي كاليفورنيا قديش حلوة. معلش نوقف بشي محل؟ ممكن أعرف لوين رايحين؟ على بيتي. هيك خبط لزق قبل ما نتزوج بشكل رسمي؟ حضرت كل شي مشان بكرة وما خطر على بالي إنه رح يكون في مشكلة مشان هالليلة. كأنه اللي قدامي واحد أمريكي. طبعا أمريكي، لكن شو بدي يكون؟ وكيف برأيك عطوكي فيزا لتيجي لهون؟ وبعدين من امتى حضرتك صرتي تلبسي حجاب وكله أسود بأسود؟ من يوم اللي توفى أبي. شو قصتك سامي؟ كأني مو مسلمة، مو إيرانية كمان. اسمعيني حبيبتي، عندي رفيقي ومرته ساكنين قريب من هون، وفينا نقضي الليلة عندهم. مسلمين ولا أمريكا؟ من أعز أصدقائي. بوب خدمنا مع بعض أكثر من 3 سنين بالجيش الأمريكي، ومرته جيسيكا إنسانة لطيفة وحبابة كتير. وبعدين هي ليلة، وبكرة بنتزوج ونخلص من هالقصة. صدقيني رح تحبيها كثير، وبوعدك إنه كل شيء يمشي مثل ما بدك وأكثر. ما هسمعيني ولو هالمرة بس. ماشي؟ يلا معها حبيبتي. Hey, Sammy! What are you doing? You must be Mahtab. Sammy has told me so much about you. Welcome to the States. Come on in. Hey, how you doing? Good to see you. See you, man. Can I get something to drink maybe? Or? Yeah, I want to stay here. Is that okay tonight? Yeah, yeah. Okay, great. Mahtab, come in. I want to introduce you to my wife. Honey, we got guests. Sammy and Mahtab are here. Hello, Mahtab. Hello. How was your trip? Sammy said you're going to spend the night with us, so how about I show you to your room? I need to go get the girl started, so Mahtab, why don't you take the room in here, and Sammy, you can go around the corner, okay? Thank you, man. All right. Thanks, guys. تفضل. Buddy, what's going on? If I'd known we'd been going to a funeral, I probably would have bought different food. The veil. She's wearing the fucking veil. Well, yeah, but don't all women in Iran wear the veil? Yes, but not like that. She's all in black. You guys overcomplicate things. Don't worry about it. She'll be all right. Hey, remember when you came to America? I really didn't have any hope for you, but you turned out all right. With my help, of course. Hey, when I got back from Iraq, Jessica was all of a sudden this like hippie, organic buying, vegan. I mean, do you know how expensive that stuff is? And she votes Republican. Republican. I'm a Democrat, you know that. Hey, Jess? They're almost ready. Honey, do you have enough plates? Yes, thank you. Okay. Mahtab. Cheers. Mahtab and Sammy, to your first night in America. You know, Jessica doesn't drink too. Yeah, you know, nobody in my family drinks alcohol. Why? What's about Bob? No, I never saw him drink until he came back from the army. We both start drinking in the army, but only occasionally, right? Occasionally? You wish. Hey, why don't I go put on some music? Yeah? But Whoop! put on my station. Yeah. It's better than. ما عاد فيني اتحمل ولا دقيقة زيادة هون. طيب لوين بدك تروحي؟ شو بيعرفني؟ لعندك على البيت، بضل أحسن من بيت الكفار هذا، وبكرة من الصبح بترجعني على المطار. شو هالصور الحلوة هاي؟ بعد ما خلصت خدمة بالجيش دخلت الجامعة وبلشت أخذ دروس بالتصوير. ليش الرسوم مو غالية؟ ما بدفع شيء، كله على حساب الحكومة. وانت كمان فيك تبلشي دراسة. وحجابي مو مشكلة؟ طيب بعدين خلينا ناكل هلا. تفضلي. لساتك مصرة ترجع لإيران؟ حضرت كل شيء مشان بكرة، رح يكون يوم عرسنا وأحلى يوم بحياتنا. سامي فهمني، أنا ما رح ألبس مثل جيسيكا، وما عندي استعداد أغير عاداتي الإسلامية. لا حبيبتي، طيب ليش ما بترجع معي على إيران؟ ولا ما عاد تعجبك هلأ؟ صدقني رح ننبسط أكثر. وين فيني بدل ثيابي؟ هديك هي غرفة النوم. لساتك بتتذكر إيران؟ لساتني. طب ليش ما ترجع معي؟ وليش لأرجع؟ شو ليش؟ مشاني. ولا نسيت كل شي بيناتنا بس لأني حطيت حجاب؟ لا مها، الموضوع مو الحجاب اللي على راسي، الموضوع الحجاب اللي عم يكبر بداخلي. ما عم بفهم علي. قصدك فستان العرس اللي جايب لي اياه واللي كاشف نص جسمي، ولا البكيني اللي حيخلوني اشوف الحياة بشكل افضل؟ you.